هنتكلم النهارده عن اللي قدامكم في الصورة دي، ودي تبقى سماح القادرة اللي ما صعبش عليها أي حد، وكمان ما طمرش فيها العيش والملح، وكمان كانت عاملة نفسها متقية وعارفة ربنا وملتزمة علشان تحقق اللي هي عايزاه وبس. بس هي في الحقيقة غير كده خالص. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في مدينة 15 مايو في محافظة القاهرة في 2018 كان عايش هناك الأستاذ أحمد اللي كان طلع على المعاش. الأستاذ أحمد طلع على المعاش بقاله 3 سنين، وعايش في المنطقة اللي كان قاعد فيها بقاله أكتر من 15 سنة، ومعروف عنه هو ومراته إن هما ناس كويسين جدا، وكمان الجيران كلهم كانوا بيحبوهم وعارفين مدى حب الأستاذ أحمد لمراته، وإن هما كويسين جدا مع بعض وعايشين حياة مستقرة وهادية. وكمان الكل كان عارف إن الأستاذ أحمد رجل عصامي، هو اللي بنى نفسه من الصفر. والأستاذ أحمد كان موظف وعمل معاش مبكر من 3 سنين عشان فضل يعني إن هو يشتغل مهنة حرة، والمهنة اللي اشتغلها الأستاذ أحمد كانت فران في أحد الأفران اللي موجودة في المنطقة بتاعته، لأن هو كان حابب شغلة الفران دي وكان بيعمل منها مصالح كويسة وبيحقق منها دخل كويس يعني وحالته ميسورة. وبالرغم بقى من أستاذ أحمد ومراته كان دخلهم يعني معقول ويعتبر متوسط يعني، بس قدروا يحوشوا من الفلوس دي وعاشوا في المنطقة اللي عايشين فيها في مكان كويس، وكمان الشقة بتاعتهم كانت كويسة جدا. وبالرغم من إن أستاذ أحمد كان دخله متوسط، بس هو ومراته كانوا راضيين جدا بالدخل ده وكانوا مبسوطين جدا بيه. والست أنوار مرات الأستاذ أحمد كانت ست محترمة والكل بيحبها لأنها كانت ست خيرة وبتحب تساعد الناس وتساعدهم باللي تقدر عليه، وكمان كانت محبوبة من الكل لأن الكل شهد لها إن هي ست طيبة ومحترمة جدا. الأستاذ أحمد عايش في محافظة القاهرة، بس عيلة الأستاذ أحمد كلهم كانوا عايشين في محافظة بني سويف. والأستاذ أحمد بقى والده كان بيتجوز كتير، يعني كان يتجوز الواحدة من دي أول ما تخلف يسيبها بعيالها ويرميها ويروح يشوف واحدة تانية، برضه أول ما تخلف يرميها بعيالها. يعني ما كانش مهتم بعياله نهائي وما كانش واخد باله منهم وما كانش يعرف عنهم حاجة. ده بالنسبة لوالد الأستاذ أحمد. يعني معنى كده إن الأستاذ أحمد ليه إخوات بنات وولاد كتير، بس إخوات من الأب بس. المهم الأستاذ أحمد كان له روتين يومي من وقت ما اشتغل في الفرن. الروتين اليومي بتاعه ده ما كانش بيتغير، وهو إن هو بيصحى قبل الفجر يفطر هو ومراته، وبعد كده ينزل على الفرن بعد الفجر على طول، وما يرجعش البيت غير الساعة 2:30 الظهر. ده كان الروتين اليومي بتاع الأستاذ أحمد. وكان بقى من مميزات الفرن اللي بيشتغل فيه الأستاذ أحمد إن هو كان جنب بيته على طول. المهم في يوم من الأيام وتحديدا بقى يوم الجمعة، الأستاذ أحمد يصحى كالعادة بتاعته يفطر هو ومراته قبل أذان الفجر، وأول ما الفجر يأذن ينزل على طول على شغله في الفرن اللي جنب البيت. والساعة بقى 2:30 الأستاذ أحمد برضو خلص شغله في الفرن، وبعد كده روح على بيته علشان أول ما يقرب من الشقة بتاعته يشم ريحة غاز. ولما بقى يفتح باب الشقة يلاقي ريحة الغاز قوية جدا جدا محدش يقدر يتحملها، فبسرعة يجري على الشبابيك يفتحها كلها عشان ريحة الغاز دي تروح من الشقة، وكمان يفضل ينادي في نفس الوقت على أنوار مراته علشان هو واثق إن هي موجودة في الشقة، لأن أنوار مراته مستحيل تخرج من الشقة من غير ما تقوله وتعرفه. حتى لو جالها مشوار يعني مهم ولازم تخرج له لازم تعدي عليه في الفرن الأول وتقوله إن هي رايحة المكان الفلاني وبعدين تبقى تخرج. المهم الأستاذ أحمد عمال يفتح في شبابيك الشقة وهو عمال ينادي على مراته، وفي نفس الوقت داخل على المطبخ عشان يشوف ايه مصدر الغاز ده عشان يلاقي المفتاح بتاع البوتاجاز مفتوح ومفيش حاجة عليه. يعني معنى كده ان اكيد مراته انوار كانت بتعمل حاجة على البوتاجاز ونسيت مفتاح البوتاجاز مفتوح. فطبعا كان عمال ينادى على مراته عشان يعرف منها هي ازاي تغلط غلطة زي دي وتسيب مفتاح البوتاجاز مفتوح عشان ريحة الغاز تملى الشقة كده. المهم يفضل ينادي بس أنوار مراته ما بتردش عليه، فيدخل على طول على أوضة النوم عشان يتفاجئ إن مراته أنوار واقعة على الأرض وغرقانة في دمها. فيقرب منها وما يصدقش إيه اللي شافه، ويفضل يصرخ وينهار ويفضل برضه ينادي على مراته، وعنده يقين من جواه إن مراته عايشة، مع إن اللي واضح قدامه إن مراته سايحة بدمها وغرقانة
وأكيد ميتة. وفي نفس الوقت الأستاذ أحمد عمال ينادي بأسماء ناس من الجيران ويطلع على البلكونة بتاعته وهو منهار ويفضل يصرخ، فالناس والجيران في المنطقة دي كلهم يتجمعوا ويطلعوا على شقة الأستاذ أحمد علشان الكل يتفاجئ بإن أنوار مراته مرمية في الأرض وغرقانة في دمها في أوضة نومها. فطبعا ناس من الجيران بلغت الشرطة، بس في نفس الوقت ده الأستاذ أحمد كان كل اللي بيعمله إن هو قاعد جنب جثة مراته وينادي على مراته أنوار، يعني تخيلا منه إن هو لما ينادلها هي هتقوم وترد عليه، وعمال ينادي عليها وبيحاول يقومها، بس هي طبعا كانت فرقة الحياة. وطبعا الجيران كلهم حاولوا يقوموا الأستاذ أحمد من جنب جثة مراته ويطلعوه بره الأوضة، بس هو رفض تماما إن هو يقوم من جنب جثة مراته، وكان عمال ينادي عليها علشان تقوم وترد عليه لحد ما يوصل بقى الشرطة ومعاها فريق من البحث الجنائي. وأول ما توصل الشرطة أول حاجة يعملوها إن هم يبدأوا يهدفوا الأستاذ أحمد ويخرجوه من أوضة النوم عشان يبدأوا بقى تحرياتهم ويبدأوا في فحص مسرح الجريمة، وكمان يهدوا الأستاذ أحمد لما يخرجوه بره الأوضة علشان يبدأوا يعرفوا منه هو إزاي اكتشف الجريمة دي. المهم رجال الشرطة بالفعل يقدروا يهدوا الأستاذ أحمد شوية ويخرجوه بره أوضة النوم اللي موجود فيها جثة مراته، ويبدأوا بقى يعاينوا مسرح الجريمة اللي هي أوضة النوم، فيلاحظوا إن أنوار مرات الأستاذ أحمد بكامل ملابسها ومطعونة طعنات كتيرة جدا، وتقريبا كده الطعنات دي بسكينة، وكل الطعنات في الرقبة والصدر ومنطقة البطن. بس طبعا أنوار مطعونة كمية طعنات كتيرة جدا. وكمان يلاحظ فريق البحث الجنائي إن مفيش أي آثار عنف ولا على بيبان ولا على شبابيك، معنى كده اللي دخل من باب الشقة عادي خالص، واللي فاتح له هي أنوار مرات الأستاذ أحمد. وكمان يلاحظ فريق البحث الجنائي إن في الصالة موجود صينية عليها كوبايتين شاي، والكوبايتين الشاي دول كاملين، يعني معنى كده إن كوبايتين الشاي دول اتعملوا ومحدش شرب منهم حاجة. وكمان كوبايتين الشاي دول عليهم آثار بصمات أنوار بس، فمعنى كده برضه إن أنوار فتحت لحد الباب ودخلته بيتها وضيفته كمان وعملت له ولها شاي، بس طبعا ما لحقتش تشرب الشاي. والواضح كمان من مسرح الجريمة يعني إن مفيش أي آثار دم في الشقة نهائي، والشقة منظمة ومرتبة زي ما هي، وكل آثار الدم موجودة في أوضة النوم، يعني معنى كده إن الجريمة دي حصلت في أوضة النوم بس. وطبعا رجال الشرطة جم شقة الأستاذ أحمد وكان لسه فيها آثار ريحة الغاز، فبدأ رجال الشرطة بقى يسألوا الأستاذ أحمد بعد ما هدى شوية أنت إزاي اكتشفت الجريمة دي، علشان يبدأ يحكي لهم ويقول لهم إن هو جه على الشقة عادي لما خلص شغله في الفرن الساعة 2:30، وأول ما فتح باب الشقة شم ريحة غاز كتير جدا، فبدأ يفتح الشبابيك كلها، وبعد كده دخل المطبخ عشان يشوف مصدر ريحة الغاز ده منين، فلقى المفتاح بتاع البوتاجاز مفتوح ومفيش حاجة عليه، فقعد ينادي على أنوار مراته علشان يشوف هي نسيت إزاي مفتاح البوتاجاز مفتوح عشان يدخل لها أوضة النوم، فيتفاجئ إن هي مرمية في الأرض وغرقانة في دمها. ويلاحظ فريق البحث الجنائي كمان إن في أوضة النوم اللي كان موجود فيها جثة أنوار الدولاب اللي في أوضة النوم مفتوح، فيسألوا الأستاذ أحمد هو الدولاب اللي مفتوح ده كان فيه حاجة مهمة، عشان الأستاذ أحمد يأكد إن الدولاب كان فيه دهب مراته أنوار وكمان كان فيه فلوس كتير. فطبعا يبدأوا يدوروا في الدولاب عن الفلوس والدهب اللي الأستاذ أحمد بيقول عليها، بس ولا يلاقوا فلوس ولا يلاقوا دهب، فمعنى كده إن الجريمة دي حصلت بهدف السرقة. بس اللي دخل وسرق الذهب والفلوس أكيد عارف كل حاجة عن الشقة وعارف تفاصيلها، لأنه ما بهدلش خالص في الشقة ولا دور في أي مكان، لأنه على طول قتل أنور وبعد كده فتح الدولاب خد الذهب وخد الفلوس، لأنه عارف مكانهم وعارف أنوار وجوزها الأستاذ أحمد بيشيلوا الذهب والفلوس فين، فمعنى كده إن حد قريب منهم جدا هو اللي عمل كده فأنور وقتلها. ولما رجال الشرطة يعرفوا من الأستاذ أحمد روتينه اليومي وإن هو بينزل كل يوم بعد الفجر وما بيرجعش غير الساعة 2:30 الظهر، يعرفوا إن أكيد حد مراقب أستاذ أحمد وعارف كل تفاصيله وجه الشقة في الوقت اللي ما فيهوش أستاذ أحمد عشان يعمل كده في أنوار ويسرق الذهب والفلوس. فيبدأ يسأل رجال الشرطة الأستاذ أحمد في عداوة بين مراتك أنوار وبين أي حد هو ممكن يكون عمل فيها كده، أو تعرف يعني إن وأنت مش موجود حد جه الشقة النهاردة عندك،
يقول لهم لأ مفيش حد المفروض جه الشقة خالص النهاردة ولا دخل البيت عندي، وكمان إن أنوار مراتي مفيش بينها وبين أي حد عداوة عشان حد يعمل فيها كده. وطبعا بعد فحص مسرح الجريمة يتم تحويل الجثة للطب الشرعي عشان يعرفوا زمن الوفاة وكمان سبب الوفاة، عشان يطلع بقى تقرير الطب الشرعي ويقول إن وقت الوفاة كان تقريبا من الساعة 7 ل8 الصبح، علشان بقى رجال الشرطة تبدأ تحقق مع كل الجيران في المنطقة، علشان كل الجيران يشهدوا الأستاذ أحمد ومراته أنوار إن هما ناس كويسين جدا وكانت علاقتهم كويسة جدا ببعض، وإن أنوار مرات أستاذ أحمد دي ست طيبة جدا وكويسة وبتحب تساعد الناس على قد ما تقدر. وكل الجيران كانوا زعلانين على موت أنوار بالطريقة دي، بس بقى عشان كل الجيران كانوا زعلانين على اللي حصل في أنوار وإن هي ماتت بالطريقة دي، الكل كان بيقول على كل المعلومات اللي عنده للشرطة عشان يقدروا يوصلوا للي عمل إيه الجريمة دي. ومن ضمن المعلومات اللي قالها الجيران لرجال الشرطة إن في جارة شقتها تبقى فوق شقة أستاذ أحمد على طول، الجارة دي كان بينها خلافات الفترة اللي فاتت وبين مرات أستاذ أحمد أنوار، والخلافات دي كانت ما بينهم كتير وبينهم مشاكل كتير ودايما كانوا بيشدوا مع بعض في الكلام. الكلام ده كان بين أنوار وما بين جارتها اللي فوقيها، عشان الشرطة تبدأ تحقق مع الجارة اللي ساكنة فوق شقة أنوار ويقولوا لها كان في مشاكل كتير بينك وبين أنوار، تعترف وتقول أيوة فعلا كان في مشاكل كتير بينا وكان في خلافات دايما في الفترة الأخيرة دي بيني وبين أنوار، بس أنا ما كنتش أتمنى إن أنوار تموت بالموتة دي وزعلت جدا كمان عليها. وطبعا بعد انتهاء التحقيقات مع الجارة دي يتأكد عند رجال الشرطة إن فعلا الجارة دي ملهاش أي علاقة بقتل أنوار. وفي نفس الوقت ده كان في فريق من البحث الجنائي بيفرغ الكاميرات اللي موجودة في المنطقة كلها، بس ما كانش فيه ولا كاميرا مبينة مدخل البيت اللي عايش فيه أستاذ أحمد، فمن هنا مش عارفين مين دخل ولا مين طلع في الوقت ده لشقة أستاذ أحمد. بس في نفس الوقت ده يظهر شاب اسمه كريم عنده مركز صيانة، وأول ما يعرف بالجريمة اللي حصلت فيقول لرجال الشرطة إن هو فوق المركز الصيانة بتاعه موجود كاميرا مراقبة مبينة الشارع كله، فبسرعة طبعا يتم تفريغ الكاميرات اللي فوق مركز الصيانة ده علشان يبان لرجال الشرطة إن فيه ست كانت لابسة خمار أزرق طلعت شقة الأستاذ أحمد الساعة 7 الصبح وما نزلتش غير الساعة 8، وكمان كان باين على خمارها الأزرق بقع دم، وكمان كانت متوترة وقلقانة جدا. فطبعا يتم استدعاء الزوج اللي هو الأستاذ أحمد علشان يوروله الفيديو ده عشان يمكن يتعرف على الست اللي لابسة خمار أزرق دي ويعرف هي مين، علشان أول ما أستاذ أحمد يشوف الفيديو ما يصدقش اللي هو شايفه ويقول مستحيل سماح أختي تعمل كده في أنوار مراتي. وتبدأ رجال الشرطة بقى تعرف من أستاذ أحمد إن اللي لابسة خمار أزرق دي تبقى اسمها سماح وتبقى أخت الأستاذ أحمد بس أخته من الأب. وكمان يكمل كلامه الأستاذ أحمد ويقول إن سماح أخته يوم الخميس باتت عنده ليوم الجمعة الصبح، بس هي سماح نزلت يوم الجمعة من الفجر من بعد الفجر على طول، نزلت عشان تسافر لبني سويف عند بنتها لأن بنتها اتصلت بيها وقالت لها إن هي عايزاها ضروري، فسافرت لها بعد الفجر على طول، وإن سماح أخته وصلت فعلا بني سويف الساعة 7 الصبح، لأن سماح كلمته في التليفون وقالت له إن هي وصلت بني سويف الساعة 7 الصبح، وإن سماح أخته من الأب دي كانت بتجيله دايما سواء بقى عشان يديها فلوس كمساعدة يعني أو علشان الأستاذ أحمد أخوها يدور لها على شغل في القاهرة، وإن هي كانت دايما من فترة للتانية كده بتيجي تقعد عنده كام يوم وبعدين تمشي، عشان يتم استدعاء سماح اللي في الوقت ده تكون موجودة في بني سويف، ويتم استدعائها وتيجي سماح ويبدأ رجال الشرطة يحققوا معاها. فأول سماح ما تعرف من رجال الشرطة إن أنوار مرات أخوها اتقتلت تنهار وتفضل تبكي وما تقدرش تسيطر على نفسها من الحزن والألم اللي هي حاساه على موت مرات أخوها أنوار، لأنها كانت بتعتبر أنوار أكنها أختها. وأول بقى ما سماح تهدى كده من الانهيار اللي هي كانت فيه والزعل على موت أنوار مرات أخوها اللي كانت بتعتبرها أكنها أختها، يبدأ بقى ضابط الشرطة يحقق معاها ويسألها يقول لها
أنتِ مشيتِ إمتى من عند أخوكِ؟ أنتِ المفروض كنتِ بايتة عنده، عشان تبدأ تحكي لضابط الشرطة وتقول له إن هي فعلًا كانت بايتة عند أخوها يوم الخميس، بس بنتها اتصلت بيها وقالت لها لازم تيجي لي بسرعة ضروري على بني سويف، فهي كانت متفقة يعني مع أخوها أحمد ومع مرات أخوها إن هي هتمشي السبت، بس هي مشيت في اليوم ده الجمعة بعد أذان الفجر على طول، علشان تلحق توصل بني سويف بدري وتشوف بنتها عايزة إيه. وإن هي كمان وصلت بني سويف الساعة 7 الصبح وكلمت أخوها في التليفون الساعة 7 عشان تطمنوا عليها وتعرفوا إن هي خلاص وصلت بني سويف وما يقلقش عليها. بس وسماح بتحكي الكلام اللي أنا قلته لكم ده يوصل بقى لضابط الشرطة اللي بيحقق معاها معلومة مهمة جدا من رجال الشرطة في بني سويف، والمعلومة دي عبارة عن إن سماح وصلت بني سويف الساعة 11:30 صباحا مش الساعة 7 زي ما بتقول. فطبعا ضابط الشرطة اللي بيحقق معاها سابها تخلص كلامها كله وبعد كده وراها الفيديو اللي هي ظاهرة فيه وهي طالعة شقة أخوها أحمد الساعة 7 الصبح وما نزلتش من الشقة غير الساعة 8 الصبح، وكان باين على الخمار اللي هي لابساه بقع دم، عشان أول ما سماح تشوف الفيديو تبدأ تقول أيوة فعلا أنا اللي عملت كده في أنوار مرات أخويا. وكانت بتقول كده في وجود أخوها أحمد، فأخوها أحمد أول ما سمعها وهي بتقول كده كان منهار ومش مصدق إن أخته اللي فتح لها بيته وكان بيعاملها أحسن معاملة وكان بيديها فلوس دايما عشان يساعدها، وإن كمان مراته أنوار دي كانت بتعاملها أكنها أختها ومقعداها في بيتها وبتاكل وبتشرب معاهم، هي اللي عملت كده في مراته أنوار. وتعترف بقى سماح بكل حاجة وتعترف وتقول هي عندها أصلا 45 سنة وإنها كانت متجوزة في سن صغير وجوزها معظم الوقت اللي قعدوا معاها يعني ما كانتش بتشوفه معظم الوقت، وإن هي أول ما خلفت بنتها اللي معاها دي جوزها اختفى تماما وما عادش ظاهر وما عادتش تعرف عنه حاجة، فهي طبعا اللي بقت مسؤولة عن بنتها مسؤولية كاملة. وكمان بقى سماح كانت مبينة لكل الناس إن هي ست متدينة ومكافحة وعندها استعداد تعمل أي حاجة عشان تساعد أي حد، بس هي فعلا كانت بتساعد الناس بس بتساعدهم لأن عايزة مصلحة منهم، يعني اللي شايفة إنه هيديها فلوس وهيجيلها من وراها مصلحة تبدأ تساعده وتبان قدامه أكنها يعني ملاك وست مكافحة وما فيش زيها، بس هي في الحقيقة عكس كده خالص. وطبعًا كانت بتعرف تمثّل كويس جدًا، لإن ما فيش حد من اللي يعرفها يعني شاف عليها أي سلوك غريب ولا شاف إن هي سِت مش كويسة، باستثناء طبعًا قرايبها وإخواتها، لإن طبعًا قرايبها وإخواتها كانوا فاهمينها كويس وكانوا عارفينها كويس، وعارفين إن هي مش كويسة، وإن هي بتتظاهر بإن هي متدينة يعني وملتزمة علشان تكسب تعاطف الناس، ويبدأوا يدّوا لها فلوس. لإن إخواتها ومعظم أهلها كلّهم كانوا مقاطعينها تمامًا لإنهم فاهمينها وعارفينها. وسماح بقى ما كانش عندها أي نوع من أنواع الرضا، ما كانتش راضية تمامًا عن عيشتها، وكانت شايفة إن دايمًا إخواتها أحسن منها، وإن هي ليه ما عندهاش اللي عند إخواتها، وكمان سماح وأحمد أخوها العلاقة ما بينهم كانت مقطوعة تمامًا، ما يعرفوش حاجة عن بعض، بس بقى سماح بدأت هي اللي تتصل بأحمد وتقول له ما ينفعش نبقى إخوات ونبقى علاقتنا مقطوعة ببعض كده خالص، لازم نوصل الرحم، ولازم أنت تصل الرحم، ده أنت أخويا وما ينفعش تقطع علاقتك بيّا، وتبدأ تقول له إن هي هتيجي له زيارة القاهرة علشان تقعد عنده يعني وتتعرّف عليه وتتعرّف على مراته أنوار، وكمان تقوي علاقتها مع مراته أنوار، وكمان تصل الرحم اللي أخوها أحمد قاطعه. فطبعًا أخوها أحمد في المكالمة دي يبدأ يرحّب بيها جدًا ويقول لها طبعًا تيجي في أي وقت ده بيتِك، وبالفعل سماح تروح تزور أخوها أحمد، بس سماح بقى المكالمة بينها وبين أخوها أحمد ما كانتش لله ولا علشان توصل صلة الرحم ولا حاجة زي ما قالت، ده كان علشان تعمل مصلحة من ورا أخوها أحمد، لإنها عرفت إن أخوها أحمد متجوز وعايش مع مراته لوحدهم في شقة في القاهرة، وإنه مستواه المادي كويس. فأول ما عرفت المعلومات دي عن أخوها أحمد قررت إن هي لازم تتصل بيه وتعمل حجة صلة الرحم دي علشان تتقرب منه وتاخد منه فلوس يعني على قد ما تقدر. وفعلًا سماح تروح تزور أحمد أخوها وتتعرّف بقى على أنوار مراته وتحاول تتقرّب من أنوار مراته على قد ما تقدر، وطبعًا زي ما قُلت لكم أنوار دي كانت سِت طيبة ومحترمة جدًا وبتحب تساعد الكل، وما بالكم بقى
بأخت جوزها، فطبعًا حبِّتها جدًا، وكانت طبعًا سماح أخت أحمد مبيّنة إن هي سِت ملتزمة ومكافحة يعني، فطبعًا سماح كسبت تعاطف أخوها أحمد وكمان مراته أنوار، وعاملوها كويس جدًا وأنوار عاملتها كإنها أخت ليها. وكمان يلاحظ الأستاذ أحمد ومراته أنوار إن ظروف سماح المادية مش كويسة، فيقرروا إن هم يدوها فلوس كمساعدة يعني قبل ما تمشي. والأستاذ أحمد أخو سماح ادالها فلوس قبل ما تمشي وقال لها إن دي هدية مني لبنتك، لأن بنتها كانت في الوقت ده بتستعد للجواز. فطبعًا من الوقت ده وبقى أحمد أفضل أخ عند سماح، ودايمًا كانت بتزوره وتعرف عنه كل أخباره وتعرف كل تفاصيل حياته، وطبعًا عشان هُم ناس طيبين يعني كانوا بيقولوا لها على كل حاجة، وكمان أنوار مرات الأستاذ أحمد كانت معرّفاها المكان اللي بتشيل فيه الدهب فين، وهو الدولاب اللي في أوضة نومها، فلمّا عرفت بقى سماح إن مرات أخوها أنوار بتشيل الدهب في الدولاب، قررت إن هي لازم تعمل أي حاجة علشان تسرق الدهب ده، بس هي عايزة خطة كده ما تبانش نهائي وما حدش يكتشف إن سماح هي اللي سرقت الدهب مرات أخوها أنوار. المهم إن سماح كانت دايمًا بتزور أخوها أحمد ومراته، سواء بقى عشان تاخد منهم فلوس كمساعدة أو كانت عاملة حجة إيه كمان إن أخوها أحمد يدوّر لها على شغل في القاهرة. وفي كل مرة سماح كانت بتيجي لأخوها أحمد البيت كان بيرحّب بيها هو ومراته أحسن ترحيب، وبيدّوها الفلوس اللي هي عايزاها كمان. المهم نوصل ليوم الخميس اللي هو قبل ارتكاب الجريمة بيوم واحد، سماح توصل لشقة أخوها أحمد، وفي الوقت ده أخوها أحمد كان في الفرن يعني لأنه ما بيرجعش غير الساعة 14:30 الضهر، فطبعًا مرات أحمد أخوها اللي هي أنوار ترحّب بيها ترحيب كبير جدًا كالطبيعي بتاعها، وتدخّلها شقتها، وكمان سماح تقول لها إن هي تفضل قاعدة عندهم ليوم السبت، مش هتمشي غير يوم السبت. فطبعًا أنوار ترحّب بيها، ويوصل أحمد أخو سماح ويرحّب بأخته جدًا لمّا يلاقيها موجودة عنده في الشقة. المهم أحمد في الوقت ده كان جاي ومعاه 45,000 جنيه، كان كاسبهم من كذا مصلحة يعني عملها بالنسبة لشغله، فقال لمراته أنوار إن هي تاخد الفلوس دي تشيلها في الدولاب لحد ما هو يروح يحطها في البنك يوم الأحد، لإنه النهارده مش هيلحق يحطها في البنك، فتخلّيها موجودة في الدولاب لحد يوم الأحد هياخدها ويحطها في البنك. ده كلام أحمد لمراته أنوار، والكلام ده طبعًا كان قدّام سماح أخته. فسماح أول ما عرفت بقى إن في 45,000 جنيه كمان، قررت إن هي لازم تعمل خطة وتنفذها في نفس اليوم علشان تسرق الدهب والفلوس. فسماح بقى تبدأ في تنفيذ خطتها وهي بتتعشى مع أخوها ومرات أخوها أنوار، تقول لهم إن جالها مكالمة من بنتها في بني سويف وقالت لها لازم تجيلها ضروري بني سويف بكرة، فإن سماح بقى هتسافر لبنتها بعد الفجر على طول علشان تشوفها هي عايزة إيه. وبالفعل أحمد يصحى كالطبيعي بتاعه قبل الفجر عشان يفطر وبعد كده ينزل على شغله، ويفطروا ال3 مع بعض أنوار وأحمد جوزها وكمان سماح، وبعد كده سماح تاخد حاجتها وتقول لهم إن هي هتمشي بقى علشان تلحق توصل بني سويف بدري، وفعلًا تمشي بعد أذان الفجر على طول، بس سماح تمشي وما تروحش الموقف يعني موقف المواصلات عشان تركب ولا حاجة لأ، فتنزل تستخبى تحت البيت في توك توك كان موجود تحت البيت اللي عايش فيه الأستاذ أحمد في منطقة ضلمة كده، فقعدت استخبت في التوك توك ده عشان ما حدش يشوفها وعشان وأخوها نازل رايح شغله ما يشوفهاش، وفعلًا تفضل مستخبية في التوك توك لحد ما أخوها ينزل يروح شغله، وتفضل قاعدة كمان بعد ما أخوها راح شغله بنُص ساعة عشان تتأكد إن كده خلاص تمام وأخوها مش هيرجع البيت تاني. وتطلع شقة أخوها الساعة 7:00 تخبط على الباب فتفتح لها أنوار مرات أخوها وتبقى مستغربة هي ما سافرتش ليه وإيه اللي رجعها، عشان تبدأ بقى سماح تقول لها إن هي ما لقتش مواصلة يعني ما لقتش حاجة تركبها عشان توديها بني سويف بدري كده، وإن هي حست إن هي دايخة وتعبانة ومش قادرة، فقررت إن هي ترجع تقعد عند أخوها اليوم ده وبعد كده تبقى تمشي يوم السبت. فطبعًا أنوار مرات أخوها ترحّب بها وتدخّلها، فسماح أول ما تدخل شقة أخوها وتقعد في الصالة، تطلب من مرات أخوها إن هي تعمل لهم كوبايتين شاي يشربوهم مع بعض، وفعلًا أنوار تدخل المطبخ وتعمل الكوبايتين شاي وتجيب الصينية اللي عليها الشاي وتحطها في الصالة قدّام سماح.
وبعد كده أنوار تدخل أوضة نومها عشان تجيب الموبايل بتاعها من أوضة النوم، عشان تتفاجئ أنوار إن سماح دخلت وراها أوضة النوم وفي إيديها سكينة، وما لحقتش طبعًا أنوار ولا تصرخ ولا تتكلم، لإن سماح فضلت تطعن فيها بالسكينة طعنات كتيرة جدًا في رقبتها وفي صدرها وكمان في بطنها بكل قوتها عشان تتأكد إن هي ماتت وخلصت منها، وبالفعل أنوار تنزل على الأرض سايحة في دمها وتتوفى في وقتها. وكمان تفتح الدولاب بكل برود يعني ودم بارد وتاخد الدهب والفلوس لأنها عارفة مكانهم، وبعد كده تقفل باب الشقة وراها وتمشي. ولما يسألها ضابط الشرطة السكينة اللي في ايديكي دي انت جبتها منين، تقول لضابط الشرطة اللي بيحقق معاها إن السكينة دي قبل ما تنزل من شقة أخوها أحمد، لما قالت لهم إن هي هتمشي يعني عشان تروح موقف المواصلات عشان تركب لبني سويف، خدت السكينة دي من مطبخ أخوها أحمد وخبّتها في الخمار بتاعها وهي نازلة عشان ناوية إن هي تطلع بعد كده تقتل مرات أخوها. وكمان تكمّل سماح وتقول إن هي بعد ما خدت الدهب والفلوس من الدولاب بتاع أخوها يعني قفلت الباب وراها نزلت على طول على موقف المواصلات وركبت لبني سويف، وراحت عند بنتها وقعدت مع عيلتها عادي خالص وعاشت حياتها طبيعية ولا أكنها عملت حاجة، وإن الفلوس والدهب زي ما هُم معاها ما اتصرّفتش في حاجة فيهم. فطبعًا كل اعترافات سماح دي كانت قدّام أخوها أحمد، علشان أخوها أحمد بعد ما خلّصت سماح كل اعترافاتها ما يصدّقش إن دي أخته اللي فتح لها بيته وساعدها، وإن مراته أنوار اللي هي قتلتها دي كانت بتعاملها أحسن معاملة وكانت بتعاملها إنها أخت ليها. وكمان بعد الانتهاء من التحقيقات مع سماح تم الحكم على سماح بالإعدام. وطبعًا ما تنسوش تقولوا لنا رأيكم في قضية النهارده في التعليقات، وما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في قناة كلام موزون.